من قلب محافظة إبا الخضراء، حيث تمتزج الجبال بالغيوم وتتناثر القرى كالجواهر على سفوحها. يطل علينا واحد من أعرق الشواهد التاريخية في اليمن، إنه حصن العبس. أسبوعين كنا في هذا المكان لتصوير حلقة الشعر غابة المحجر، واليوم مرة أخرى من نفس المكان لتصوير مكان آخر. وين اليوم نصور؟ عزلة العبس، الحصن الوحيد المتبقي في مخلاف الشعر كامل، حصن العبس. اليوم زيارتنا إلى هذا الحصن، خليكم معنا ويلا نبدأ الحلقة. طبعا الطريق إلى حصن العبس نفس الطريق حق غابة المحجر، يعني في طريق من هنا اللي مشينا احنا من خط المنار نقدى العقمة، ومن ثم وصلنا إلى هنا نبدأ رباط السريمة وذير الزن ورباط السريمة، أو الطريقة الأخرى التي تأتي من الرضاي ومن ثم نقيل الشق وبعدين الصعود إلى سامن ومن ثم إلى حصن العبس، ولكن دائما احنا نختار الطريق هذه لأنها أقرب إلينا. أهلا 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 أهلا. طبعا حاليا بدأنا الطريق، وأول قريتين أمامنا دار الحرف والفجرة. ليش؟ علشان نوصل إلى حصن العبس هناك في الجبل، ظاهر الآن في بداية الطريق. هذا هو حصن العبس، والآن نحن متجهين إلى هذا الحصن التاريخي. يعني أهلا وسهلا بكم إلى بلادنا. هذا دار الحرف الفجرة في حصاحص، ونقبل على طلعة حصن العبس والرباط والعرم والسريمة. وشكرا. هذا نقل هم كانوا الحصن وجبل العر، أيوه، وذي قربة مهدي فوق الجبجب. أيوه، هذا يعني كان قرى. أيوه، والمقبرة كانوا يقبروا بدير الزن نفسها. أوه. حاليا وصلنا إلى قرية دير الزن على الطريق، وبعد دير الزن رباط السريمة، ومن ثم ننطلق إلى عزلة العبس. فالقرية هذه دير الزن جميلة جدا جدا جدا، وعندهم هذه الصلبة الكبيرة جدا والملعب والماء بالطريق، يعني واحدة من أجمل القرى في هذا الريف. دير الزن مشهورة جدا ومكان جميل وأكثر من رائع. انظروا هناك في الأعلى ما أجمل المكان. حاليا نحن في طريقنا إلى حصن العبس، وشوفوا زمان كيف كانوا يختاروا الحصون والقلاع في مناطق مرتفعة جدا جدا. ليش؟ علشان الحماية والابتعاد عن الحيوانات المفترسة والابتعاد عن الخارجية. نعم، ولكن الآن مع وجود الطيران وكذا فأصبحت المرتفعات ما لش أهمية كبرى، عكس زمان كانوا يختاروا الحصون والقلاع بالمناطق المرتفعة جدا جدا، لأنه ما كان فيش سلاح مطور، فكانوا يهربوا بالجبال والمرتفعات والحصون. يا سلام، انظروا ما أجمل الوديان في هذه المناطق في رباط السريمة. انظروا ما أجمل هذا الوادي، اسمه وادي بيت الورد، جميل جدا. شوفوا حاليا وصلنا إلى الحصن زي ما شايفين الآن. وصلنا الآن إلى حصن العبس، هذا هو الحصن التاريخي الظاهر أمامكم في الشاشة، يعود بناءه إلى العهد العثماني.
انظروا هذا هو الحصن. وفي روايات أخرى وفي ناس آخرين يقولون أنه يعود إلى الدولة الحميرية، فنحن لسنا متأكدين من مصدر المعلومة. من الملاحظات اللي أنا شفتها في اليمن بشكل عام، الأشياء التاريخية والسياحية والأثرية ما فيش لها أي توثيق، سواء بمنصات التواصل الاجتماعي، في وزارة السياحة وإلى آخره. يعني مثلا هذا حصن العبس، لي أسبوع وأنا أبحث عن معلومات عليه، ما شفت أي معلومات بالسوشيال ميديا بالإنترنت. بحثت بالفيسبوك بجوجل، أريد أنا معلومات علشان نطلع نصور هذا الحصن، ما فيش أي معلومات، ما فيش توثيق. يلا شفت شوية معلومات في كتاب مخلاف الشعر للدكتور عفان سليم. فهذه مشكلة، المناطق الأثرية والتاريخية ما حد يصورها في بلادنا، ما فيش توثيق نصور هذه الأشياء والتاريخ العظيم الموجود في بلادنا. من يعرف منكم هذا حصن العبس؟ أنتم عارفين أن حصن العبس هذا يعتبر واحد من أقدم الحصون في الجمهورية اليمنية، والحصن الوحيد في مخلاف الشعر كامل اللي عادوا قائم، يعني مش مندثر، قائم مبنى وفي ناس ساكنين فيه. أنتم عارفين هذه المعلومات ما تعرفوش، ليش؟ وأنا أيضا مش عارف، لأنه ما فيش أي توثيق لهذه المعلومات بالوسائل التواصل الاجتماعي. صراحة المكان جميل جدا جدا. المكان هذا هنا في اليمن في محافظة مخلاف الشعر، عزلة العبس، مكان عالمي جدا. المتابعين من جميع أنحاء الجمهورية، حصن العبس. طبعا اللي يميز هذا حصن العكام في هذا المكان الاستراتيجي وجود هذه الحديقة الخلفية جوار الحصن. طبعا زمان كانوا أذكياء، يختاروا الأماكن التي تتواجد فيها المياه، أيجد الماء وجدت الحياة. هذا الحصن هو الحصن الوحيد المتبقي في مدينة الشعر الذي للآن متماسك ولم ينمو، وطبعا الآن مأهول بالسكان. وحصن العبس يبعد حوالي 45 كيلو عن محافظة إب، حوالي 5 كيلو طريق فرعي، عشان المشاهدين يحسبوا حسابهم إذا حبوا يزوروا هذه المنطقة الجميلة الأثرية. ما اسم هذا ولماذا يستخدم؟ سؤال الحلقة مرة ثانية، ما اسم هذا الشيء ولماذا يستخدم؟ يلا الرعية هم بيعرفوا هذا الشيء ايش؟ أتحديكم تجاوبوا عليه. طبعا هذا وجدناه اليوم في الساحة هذا الكبيرة. طبعا هذا فطر يوجد منه نوعين، نوع سام ونوع عادي تأكله طبيعي. العادي هذا الذي تأكله بدون سمية، من أجمل الأكلات التي ممكن تأكلها بحياتك. طبعا يا مروان، الذي بني هذا الحصن حسن ابن الحسين العنسي العكام. هذا طبعا المعلومات الذي، لأنه لحد الآن ما حصلناش يعني معلومات عن هذا الحصن، مع أنه بمنطقة ما تتخيلش بالجمال هذا والطبيعة هذا والمكان المطل، مطل على إطلالة جميلة جدا. الشجرة هذه الكبيرة اسمها شجرة البحرزاف. ايش فائدة الشجرة هذه؟ الشجرة هذه يزرعوها في المناطق المرتفعة جوار البيوت علشان تقيهم من الرياح، وأيضا تستخدم شجرة البحرزاف لتغطية أسطح المنازل. المكان هذا استراتيجي وجميل جدا وسياحي من الدرجة الأولى، حصن العبس في محافظة إب الجمهورية اليمنية. أعزائي المتابعين، تعالوا الآن
ندخل إلى المرحلة الثانية، تصوير الحصن من الداخل. تعالوا أوريكم هذا المبنى العظيم جدا واللي ما زال شامخ وحاضر إلى وقتنا الحالي، في داخله ناس ساكنين إلى اليوم. المكان جميل، 5 طوابق، كل طابق يحكي قصة، وكل مكان يحكي عن تراث قديم وأشياء حاضرة من الزمن السابق إلى العصر الحالي. تعالوا مع بعض. الحصن محاط بأسوار وأحجار سميكة جدا، محكمة بطريقة قوية جدا، وهذا يبين لكم قوة وعظمة المعمار اليمني القديم. هذا السور كان يشكل خط الدفاع الأول ضد أي غزو أو حصار على هذه القلعة. للحصن بابين فقط، الباب الأول من الجهة الأمامية والباب الآخر من الجهة الخلفية. هذا الحصن المسجد، والجهة المجاورة المدرسة. تعالوا نشوف المسجد على السريع، تعالوا نشوف. يا سلام، شوفوا هذه أول حاجة، هنا يغسلوا يداتهم، وهنا بركة الماء، وهذا الطريق إلى المسجد. انظروا كيف، شوفوا البناء التاريخي. طبعا الحصن هذا تم بناؤه بعهد الدولة العثمانية تماما، واللي بناه زي ما ذكرنا سابقا الحسن ابن الحسين العنسي العكام قبل حوالي 250 سنة هكذا تقريبا، ما احناش عارفين التاريخ بالضبط، ولكن تقريبا 250 سنة. حاليا ندخل نوريكم المسجد. أيضا داخل المسجد يوجد ضريح اللي ذكرنا قبل قليل، الحسن بن الحسين العنسي العكام اللي بنى هذه القلعة كامل. تعالوا مع بعض. أشار في إصلاح هذا الجامع المبارك القاضي أحمد بن صالح العكام، غفر الله له ولوالديه. والقبر هذا يعود لحسن ابن صالح ابن حسين العكام. تاريخ كم؟ يعني تقدر تقول هكذا حديث، هذا 100 سنة. طبعا أغلب الناس يقولوا هذه كانت النجمة اليهودية. نعم، طبعا هذا تاريخها قبل تاريخ إسرائيل، هذا تاريخها يعود إلى 250 عام، بينما إسرائيل 70 و80 عام. هذه كانت تسمى النجمة التركية في زمانهم، ولا علاقة لها باليهود، ولا علاقة لها باليهود، ولا علاقة لها باليهود. هذه النجمة كانت تسمى النجمة التركية أو النجمة السداسية التركية، بينما هم قلدوا هذه النجمة وأضافوها إلى دولتهم. طبعا وهذه الظاهرة أمامكم بركة الماء، وهذا الظاهر الأخضر هذا يسمى بليسنان. إيش الفائدة منه؟ يعمل على تصفية الماء، أو يسموه الوحلة. قبل قليل صورنا المسجد، والآن نصور لكم المدرسة. المدرسة هذه خاصة في تحفيظ القرآن زمان. تعالوا. شوفوا، وهذه المدرسة عمرها أكثر من 200 سنة لتحفيظ القرآن. ما فيش عليها تاريخ أو ذكريات أو شيء، نحاول نطلع تاريخ، للأسف لا يوجد أي شيء. هذه المصاحف قديمة. نعم، وهذا الطين، انظروا كيف كانوا يبنوا المدارس. يعني التعليم كان موجود من قديم الزمان في هذه المناطق، وهذا التجويد وتلاوة وكل شيء. طبعا زي ما تلاحظين الآن، زمان ما كانوا يستخدموا الميازيب علشان يستفيدوا من جميع الماء، كانوا يسووا هذا الشيء احنا نسميها الساقية على طول داخل هذه البرك، ومن ثم يفعلوا هنا شيء اسمه المنطاح، يتجمع الماء هنا ومن ثم ينطحوه وينزل الماء داخل البرك الكبيرة. فزمان كان عندهم هندسة معمارية ذكية جدا، يشتغلوا شغل احترافي من زمان، خاصة في البناء المعماري. اليمنيين محترفين من زمان في مجال البناء المعماري. لاحظوا التفاصيل هذه البسيطة اللي احنا بنركز عليها. كانوا فنانين يا جماعة. المعلومات هذه مهمة، المفروض أبيعها لكم بيع. وصلنا إلى النقطة الأخيرة، وهو المبنى الأساسي لهذه القلعة. تعالوا نصوره مع بعض ونوريكم من الداخل كيف. المبنى هذا مكون من 5 طوابق، كل طابق لقسم مخصص، وهذا الشيء بيذكره صاحب المبنى. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نرحب بضيوفنا الإعلاميين باسل الصايدي ومروان البعداني ومرافقيهما الكرام. بني هذا الحصن العظيم على يد جدنا القاضي حسن بن حسين العنسي العكام رحمه الله
قبل نحوي 200 عام أو أكثر في فترة الحكم العثماني لليمن، وكان يستخدم كمركز إداري متكامل لإدارة المناطق المحيطة يقضي فيه بين الرعية وتجبي الزكاة، كما تخصص فيه مكان لمعاقبة العصاة الخارجين عن النظام والقانون. يعتبر حصن العبس من أبرز الحصون اليمنية القديمة، وقد بني على طراز دفاعي محكم، ويحتوي القصر الرئيسي الذي يتكون من 5 طوابق، كل طابق له وظيفته الخاصة. فالطابق الأول خصص للمأون وتخزين الغذاء، وأما الطابق الثاني فخصص لدياوين استقبال الضيافة، وأما الطابق الثالث فخصص للسكن العائلي، وأما الطابق الرابع فخصص للمطابخ واستقبال الضيوف، وأما الطابق الخامس فتكون من جنبخانتين، جنبخانة للذخيرة والجنبخانة الثانية للمقيل، أو الأخرى خصصت للنزهة والمقيل بإطالة فريدة تتمتع براحة النفس وصفاء للفكر. طبعا هذا كان يستخدموه قديما إذا كان يوجد عدو خارج فيخرج له رأس البندق فقط بدون إظهار أي جزء من جسمه، يعني حماية للمنزل، حماية لنفسه وحماية للمنزل، وشيء رائع كان يستخدموه. ما شاء الله. وهذا هو مدفن الحبوب، والآن نطلع إلى الدور الثالث. شوفوا ما شاء الله. والآن وصلنا إلى سطح القلعة أو سطح الحصن. هذا كان للمقيل وهذا كان للذخيرة. والآن نحن من القمة. انظروا يا أخوان، الله يا مروان. أوه والله خيال. شوفوا هنا في السطح عندهم شيئان يسموهن الجنبخانة، جنبخانتين. الأولى هذه غرفة للمقيل، والغرفة الثانية هنا غرفة للذخيرة. شوفوا زمان كيف هذه الحصون علشان يتحصنوا داخل هذا المكان، وعندهم فتحات صغيرة يخرجوا الأسلحة ويرموا على المنطقة هذه كامل، ويأمنوا أيضا المنطقة هذه كامل من هذا الحصن. المكان استراتيجي جدا، وتحس أن القلعة كذا مبنية فوق مكان هكذا، فوق صخرة مرتفع جدا، والمنظر خرافي جدا زي ما تشاهدون الآن من لقطات الدرون في الأعلى. المكان خرافي. طبعا أحب أشكر بيت العكام وعائلة العكام من زمان ومن الآن. ليش؟ على محافظتهم على هذه القلعة وعلى هذا الحصن. الحصن ما زال مسكون إلى اليوم، محافظين على الحجار، محافظين على المسجد وعلى المدرسة، من سواء من ماء، من أشجار، من طرقات، من كل شيء داخل هذا الحصن، محافظين عليه بنفس التصميم وبنفس الطراز المعماري القديم وبنفس الهيكل من دون أي تحديثات حديثة، يعني زي ما هو من زمان، مع الحفاظ عليه والنظافة والماء وكل شيء. فهذه شهادة شكر واعتزاز ببيت العكام على المحافظة على هذا الحصن وعلى هذا القلعة الأثرية العظيمة. وعلى فكرة زي ما ذكرنا بداية الحلقة، الحصن الوحيد الباقي والمسكون داخل مخلاف الشعر كامل. تخيلوا جميع الحصون مندثرة إلا حصن بيت العكام هنا في عزلة العبس. من الجوانب الدينية والتعليمية للحصن. في جانب آخر للحصن تتحلى الروح الإيمانية والثقافية في جامع تراثي بني على الطراز اليمني التقليدي، كان مركز للعبادة وجمع
الناس للصلاة والمناسبات الدينية. وفي جواره قيمة مدرسة تقليدية كانت منبرا للعلم وبناء الوعي لدى أجيال الحصن. أما من نظام المياه فهناك من مظاهر التخطيط الذي وجد في الحصن بوجود بركتين للحفاظ على مياه الأمطار. البركة الأولى تقع بجوار الجامع، ومنها بالقرب سقاية كانت تخدم سكان الحصن في احتياجاتهم اليومية. وأما البركة الثانية خصصت لاستخدام المياه وتقع بجوار القصر في تجسيد عملي لفكرة الاكتفاء الذاتي والوعي البيئي في البناء القديم. شوفوا هذه يسموها مقصورة واحنا نسميها مدفن. هذا يحطوا هنا الحبوب، يعني مخزن على الدرج نفسه. شوفوا كيف مقصورة أو مدفن للحبوب والذرة. طبعا يا اخوان لو تلاحظوا ليش يحطوا فتحة القنص على الجنب وما يحطوهاش على الامام؟ ليش؟ علشان القناص من خارج ما يقدرش يصطاده، لازم تكون على الجنب علشان ياخذ راحته وتكون حماية للجسم. طبعا لو تلاحظوا السلالم زمان كيف كانت يخرجوا حجر من البيت نفسه، من المدماك نفسه، شوفوا بخروج بارز، وعلشان يطلعوا له هنا على طول، يعني مثل السلم درج. شوفوا البناء كيف. طبعا يوجد على البوابة تماما اسطبلات للخيول على اليمين وعلى الشمال عند البوابة الرئيسية تماما. مكان ليس مجرد حصن حجري، بل شاهد حي على هوية اليمن وعمق حضارتها. حصن شامخ تعاقبت عليه العصور وبقى واقفا يروي قصص أجدادا حفروا أسماءهم في ذاكرة المكان. هنا بين الصخور العتيقة والأبراج العالية تشعر أن الزمن يتوقف قليلا ليمنحك فرصة أن تلامس عبق الماضي وتستحضر عظمة التاريخ. وهكذا ختمنا رحلتنا بين جدران حصن العبس، الحصن الذي ظل شاهدا على أصالة وتاريخ اليمن عبر الزمن. إلى هنا وصلنا إلى ختام حلقة اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، ولا تنسوا ما تجاوبوا على سؤال الحلقة اللي ذكرناه في منتصف الحلقة، ولا تنسوا ما تشتركوا في القناة. شكرا على الدعم الكثير في الحلقة السابقة، ومنتظر منكم الدعم في هذه الحلقة، وأشوفكم على خير. وأنا مروان، سلام.